بدك تقصهم كرمال شو؟ كرمال انه الماما عم تتعب و... عم بتتعبها؟ وهي مصرة انه تخليهم. عم بتتعبها لامك بالشعرات اه؟ بس اذا هي مصرة ما نقصهم ما بنقصهم. انت شو حابب؟ بس لا انا كمان حابب اقص. نعمل هيك قصة تغيير look على الاخر ونشيلهم كلهم؟ ايه؟ Let's roll. Let's roll. بس لا انا كمان حابب اقص.